Hi، انتم معودين تسمعوا البودكاست تبعي على عدة منصات، منها Apple Podcasts، Deezer و Spotify، بس هلأ رح تصيروا كمان تقدروا تشوفوا البودكاست لأنه حنصوروا فيديو، حولناه فيديو وحنبلش نطلعه على قناة اليوتيوب الخاصة قهوة وخبرية من Rising Giants Network. كونوا معنا.